ارمي دعوتك على الله وخليها مفتوحة. ارزقني وخلي الله اللي يرزقك ويسر لك الطريق. افتح علي وخلي الله يفتح. يا رب يعطيني السعادة يعطيك، يا رب نور اللي دربي ينور لك الطرق. الله يحط لك بدل باب 10 أبواب. انت اللي بتحجم قدرة الله وبتحطها في حاجة ممكن تكون لك يعني في القريب ميزة، بس في البعيد كسب وعيب. وكم تمنوا ناس أشياء لما جتهم اكتشفوا عيوبها. كم زواجات تمت وفشلت، كم وظائف تمنوها وجتهم وندموا، كم وكم وكم كثير. فالكلام مو كلام ورق، ده واقع. رضينا ولا رضينا؟ تبغى خليك مع الله. سلام خياتي، على السلامة. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله la vidéo تاعنا اليوم تلقاكم كامل مهنيات. واش راكم الزينات؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير نتوما وعائلتكم وجملتكم. انا الحمد لله راني في نعمه. سؤال عليكم نتوما البنات، اليوم طليت عليكم فيديو قنبلة من الطاقة الايجابية. mais بصح قبل ما ندخلوا في la vidéo ونبداو الروتين تاعنا تاع نهار اليوم، حبيت نرحب مشتركات جدد اللي انضموا لي القناة، ونقول لكم حبيباتي شرفتوني ونورتوني. القناة قناتكم والدار داركم، وانا ضيفه عندكم. اما المتتبعات الوفيات نقول لكم نحبكم ونموت عليكم. يا اختي الحبيبة، قبل ما تبداي تفرجي la vidéo احبطي لتحت وديري j'aime، وتاني خلي لي تعليق شباب كيما قلبكم الطيب. خياتي روتين تاع نهار اليوم طاقة ايجابية وتحفيز 100%. كيما تعرفوا اختكم ام ياسين les vidéos تاعها كامل تحفيز وطاقة ايجابية، هكا باش نتوما تاني تنوضوا تنقوا دويرتكم وتنوضوا لدنيتكم. خياتي خلاصوا les vacances، خلاص اللعب، خلاصوا الخرجات، خلاصت الراحة، جا الوقت اللي لازم نقيو فيه الدار. وكيما على بالكم راني بديت ال ménage. شفتوا الفيديو اللي قبل هذا تاع تنظيف المطبخ، يعني درت ménage كبير للكوزينه، ودوكا راني نمشي يعني جهة بجهة هكذا باش ما نعياش، منها نحضر على صحتي ومنها نقي الدنيا كامل قبل دخلت عليكم. لازم تكون الدار كامل ان شاء الله نقية. على بالي بلي كاين بزاف ناس راهم يديروا nettoyage كيما راني ندير انا، يعني وقته ال nettoyage هذا هو وقته، مع بدا يبرد الحال هذاك هو باش نشتيو تاني خياتي في النقا. هنا نضت الصباح شربت قهوة تاعي كيما شفتوا، من بعد جست la chambre تاعي. انا الحاجة اللي نحب نبدا بها الصباح يا البنات هي la chambre ديالي، لازم تكون مقيه وكل حاجة في بلاصتها باش كي نعيا نجي directement نقعد يعني نرقد نتكسل. لازم البنك تاعي يكون مفرش وال chambre نقية باش نحس كامل الدار نقية. يعني même كي نكون حندير nettoyage نسبق في chambre تي هي الاولى نستفها نيطوايها، ومن بعد نروح ندير ال ménage في الدار كامل هكذا باش نكون مهنية. البنات بدلت ال drap تاعي في la chambre، مسحت الغبرة. راني نمسح presque كل يوم خياتي، surtout كي انا عندي هذاك الزجاج جاي في ال noir في la chambre ديالي، طيح قطرة قطرة هكا تخشى تاع الغبرة يا البنات، عم بالكم تلعب لي على ال moral. تما لازم نمسح كامل la chambre. تما راني يوميا نمسح هكا، ندوز على la poussière نمسحها، يبان هكا شعر ابيض فوق هذاك الزجاج. ما علينا البنات. من بعد بدلت drap تاعي، les draps نبدلهم كل يومين، كل يومين نبدل les draps البنات. ما نحبش نخلي les draps ديالي يبقاو في ال chambre يطلقوا ريحه عيانه ولا، surtout دوكا راهو يعني الحال مسقم، نغسلهم تمتم ينشفوا. وانا نموت على les draps البنات. شكون اللي كيما انا في جهازي ديت 11 drap، 11 parures de draps. هبلت على les draps، ونحب كل خطره نبدل يعني les draps في la chambre تاعي باش نحس روحي مرتاحة. من بعد هنا خياتي مسحت la chambre كيما راكم تشوفوا، جوزت عليها نشاف هكذايا، كثرت ال lave-sol و l'eau de javel باش تبقى ريحتها تنفنف بالنقا، ريحه النقا يا خياتي. انا نموت على ريحه l'eau de javel حاشاكم، surtout كي نمسح الدار. لو كان ما نشمش فيها ريحه l'eau de javel ما نحش روحي نقيت الدار، وما نحش الدار تاعي كامل نقية. même في الماعن ندير l'eau de javel، لا غالب راحت فيا طبيعة. وشوفوني داك الزين يا خياتي، يا من زين النقا لو كان يبقى. شحال نفرح كي تكون la chambre تاعي هكذا الله مفرشه وبالطبع، نغلق الباب ونخليها كيما chambre تاع عروسه جديدة. كيما نقول لكم حنا دائما عرايس جدد، لازم ال chambre تاعنا تكون مستيكيه، هذيك هي البلاصة اللي نرتاحوا فيها ونحسوا بالانوثه ديالنا. صدقوني البنات، انا دائما chambre تي هكذا من نهار تزوجت سنين وسنين، la chambre تاعي هي الاولويه، لازم تكون متحوفه ومفرشه بالطبع وريحه البارفان فيها، يعني تكون معطره la chambre. نموت على les chambres هكذا خياتي كي يكونوا مستفين، وتاني نموت على les draps و les couvre-lits. نحب نستيكي كي هما كي les descentes de lit نشري منهم يعني assorti باش نتمتع في ال chambre تاعي البنات. وشكون كيما انا كي تفرش chambre تها وتغلق الباب خطره على خطره تبدا تجي تفتح الباب وتطلع عليها، genre تتمتع بهذاك المنظر. من بعد هنا خياتي كانوا عندي les tapis، قلت نغسلهم هنا في البالكون. غسلتهم، جا الماء هذا النهار، غسلتهم كامل بالطبع هكذا، روليتهم نحيتهم عليا من الطريق، parce que انا ما عنديش وين نغسل les tapis والزرابه à part هنا البالكون هذا اللي حنا كريينا فيه عين، ما كانش فيه عين. كي تزاقت عليا وما لقيتش كامل وين نغسل les tapis وزرابه ديالي، surtout انا في الكوزينة البنات. انا في الشتاء ندير زرابه في الكوزينة ونحصل فاش نغسلهم، يعني صراحة نحصل كيفاش نغسلهم. اما لا خممت كرينا هاد العين وليت نغسلهم هنا رحمه ربي هكذايا. كل ما تنفح لي نغسل زربيه ولا les tapis نخرج للبالكون ونقابر برك نهار اللي يكون فيه الماء هكذا باش ما نقاسبيش الماء، نخاف على ال citerne تفرغ لي. تاني غسلت les tapis تاع الكوزينة البنات. انا نموت على les tapis خياتي، عشقي les tapis والزرابه، surtout في الزمان الشتاء. في الزمان الشتاء ندير حاله ب les tapis، داري كامل تلقاوها مفرشه ب les tapis وزرابه، parce que انا داري باردة. وتاني نخاف على الدراري حاشاكم كي يحطوا رجليهم في الارض يمرضولي على بها. نفرش بزاف زرابه و les tapis، وتاني يعطوا منظر شباب في الدار، يعني يعطوها واحد الدفا هايل. هنا راكم تشوفوا خياتي السخانه كانت تحرق هذا النهار، كانت الشميسه تحرق، وخرجت على 10 تاع الصباح للبالكون، عباكم راسي وجعني، بصح هكذاك تهنيت، غسلت كامل les tapis تاعي حطيتهم يقطروا من بعد باش ننشرهم البنات. وهنا تاني خياتي وريت لكم ال hall ديالي، انا دخلت على الدار غير تفتحوا الباب كاين hall. هاد اللومبا هادي كانت محروقة، كنت دايرة فيها lustre ومن بعد الطرطق تحرقت هذيك اللومبا، الطرطق لي بقات شحال وهي هكذا، حتى قلت مولا بيتي دبر راسك كيفاش تسقم لي هاد اللومبا تاع ال hall parce que تضوي لي الدار كامل. وشريت لها تاني هذاك ال lustre اللي مونطاهولي، شيتو غير 150 الف البنات، شيتو في ال blanc وفي ال doré. وعولت هنا، عولت باش ندير nettoyage général لل hall. شوفوا البنات ال hall تاعي كبير بزاف، الله يبارك، جاي قيس واحد deux chambres هكذاك، وفيه من الفوق صبيغه ومن تحت la faïence، وفيه الفرنو هذاك. كنت دائما نحسو حاشاكم بلي موسخ، هذاك الفرنو حسيتو يطلق لي الحموم، اما لا عولت عليه قلت نغسلو كل عام باش ما نكذبش عليكم خياتي، كل عام هكا نيطوايه، زعما nettoyage général من الفوق لتحت، ال plafond، la faïence، الحيوط. mais بصح وشنو هذاك النهار اللي نغسلو فيه ما عندي ما نقول لكم، كتافي يطيحوا. mais بصح جبت منه العجب، الحموم تاع هذاك الفرنو كامل تاع الشوفاج الماء كحل، بدلتو plusieurs fois، الرغوه تاني بدلتها plusieurs fois، mais بصح وشنو النتيجة تستحق. تبعوا معايا الاخر باش تشوفوا كيفاش ال résultat final. وهنايا هذه جهة الفرن عذبتني، فيها كلي الصوف، ما فهمتش علاش، بالك في كيف زمان الشتا ندير هنا sèche-linge وننشر الحوايج، قلت بالك من الحوايج. شوفوا الفوق هذا ال côté لاني نحك فيه البنات معمر بالصوف، صوف كحل. اما لا حكيت هكذا بهاد ال balai اللي شيتو spécial ال nettoyage هذا تاع ال hall، parce que ما نقدرش نحكو من الفوق للتحت، يديا يطيحوا كتافي يطيحوا هكذا، صح عييت. بهاد ال balai سلكتني البنات، سلكتني. وين نشوف كاين tache يعني صعيبة ما تقدرش تتنحى ولا كنت نحكها بالحبل. La faïence لتحت كيما راكم تشوفوا la faïence كامل حكيتها بالحبل، جاتني ساهله ما عيتنيش كيما ال plafond الفوقه. ال plafond تاني كامل جوزت عليه بان وجهه، وهاد ال côté تاع الحيط اللي جاي مصبوغ، النص الفوقاني اللي جاي مصبوغ، هادو الصح عيوني. La faïence سهلة حكيتها برك هكا بالطبع، وتاني جوزت عليها chiffon microfibre اللي شيتو spécial تاني لل nettoyage، كنت دايرة حسابي عولت عليه كل نهار يتحي نهار، نقول اليوم نغسلو اليوم نغسلو. يا اخي شتوني بديت بالكوزينه ومن بعد جيت لهاد ال hall ومازال نزيد nettoyage كامل الدار باذن الله. راني حن partager معكم كلش هكذا باش نديرلكم ال courage ونحفزكم نتوما تاني تنوضوا تنقيو دنيتكم. وهيا الزينة اللي راكي تشوفي دوكا la vidéo لحقتي حتى لهنا ومازال ما درتيش j'aime، حطي ديري j'aime هكا باش تدعمي اختك وتفرحيها. وصدقوني البنات هاد ال balai ولا ال frottoir شوفوا ما عندي ما نقول لكم، غير شريوه وما تندموش، surtout كي تكونوا رايحين ديروا nettoyage ينقي بالطبع. انا واش كنت ندير، درت باسينه كبيرة تاع الرغوه، درت فيها l'eau de javel، كثرت l'eau de javel ودرت غير الايزيس تاع الماعن. كنت مع الاول نشمخها مليح نخليها ترفد الماء ونحك بها الحيط بالرغوه، من بعد نعاود نعصرها نشللها بالماء والجافيل. دايرة حاشاكم بيدون كبير، هذاك ال bidon ال rose درت فيه l'eau de javel والماء، نشللها مليح نعصرها ونعاود نمسح deux fois trois fois غير خرج لي الحيط. شوفوا كيفاش خرج لي البنات، خرج هايل. شوفوا راهو يشعل نقي بالطبع. هاد ال frottoir هذا غير عاوني يا خياتي. دوك نعاود دوك هذا نولي نعتمدو ندير به ال nettoyage غير هو. من بعد هنا خياتي وريت لكم كملت هذاك ال côté، بقى لي هاد ال côté اللي منا تاني خياتي حكيتو من ال plafond لهاد الحيط la faïence من الفوق للتحت. وشنو ما صورت لكمش كامل les détails، كان لازم عليا نكمل البنات، والتصوير كما تعرفوا ياخذ وقت بزاف. هكذا عطيت لكم مقتطفات، صورت لكم مقتطفات باش نحفزكم وانتم تاني تدوا مني الطاقة الايجابية وتنوضوا تخدموا شغلكم يا الفحلات. وانا خياتي مسحت هاد les cadres، مسحت الساعة هادو تاع حيط واحد اخر ما قدرتش نصوروا معاكم البنات، سمحوا لي. ما صورتش هذاك ال côté تاني، غسلته كامل بالطبع. هكذا كملت، مسحت هذاك ال meuble chaussures كامل، المراية، رجعت كل حاجة في بلاصتها ويا من زين نقالو كان يبقى. هذه هي النتيجة النهائية تاع ال hall ديالي، خرج الله الله عليه، خرج يشعل. خياتي ابكوا على الصحة، ان شاء الله ربي يخلي لنا صحيحتنا باش نقدروا نقوموا ديارنا، والحمد لله. يعني كان م déranger ني بزاف هذا ال hall ونحيتو من الطريق. وهنا خياتي لحقت نهاية la vidéo. ان شاء الله la vidéo تاع نهار اليوم تكون كانت خفيفة ظريفة على قلوبكم. نتلاقاو فيديو اخر خياتي، تهلاو لي في روحكم. سلام الزينات.